الإعلاميين الكبير مرة تكلم، طلع في لقاء قال وزارة الإعلام ميفرة، وطبعا هي كلمة مو حلوة بس أكيد عن تجارب يعني. يعني قالها مخضرم واحد كبير يعني. إيه يعني احنا ما نقدر نقول يروحون يحاسبون السنعوس. إيه يعني. لا احنا ما.